الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد وبارك اللهم على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى اللهم لك الحمد كله ولك الشكر كله علانيته وسره فأهل أنت أن تحمد وأهل أنت أن تشكر وأهل أنت أن تعبد اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه اللهم اهدنا في من هديت وعافنا في من عافيت وتولنا في من توليت وبارك لنا اللهم فيما أعطيت وقنا واصرف عنا شر ما قضيت إنك تقضي ولا يقضى عليك إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت تباركت ربنا وتعاليت اللهم لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما أعطيت نستغفرك اللهم من الذنوب والخطايا والسيئات ونتوب إليك اللهم فاغفر لنا اللهم فاغفر لنا ذنوبنا كلها اقرها وجلها علانيتها وسرها أولها وآخرها
اللهم إنا نسألك أن تغفر لنا في هذه الليلة أجمعين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالد والدينا ولمن له حق علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدنيا والآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في ديننا ودنيانا وأهلينا وأموالنا. اللهم استر عوراتنا وآمن روعاتنا. اللهم احفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن يميننا وعن شمالنا، ونعوذ بعظمتك أن نغتال من تحتنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعف عنا. اللهم إنا نسألك أن تعتق رقابنا بين النار. اللهم اعتق رقابنا جميعا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم تقبل منا صيامنا وقيامنا ودعاءنا، واجعل الأعمال كلها خالصة لوجهك، ولا تجعل لأحد فيها شيء. اللهم إنا نعوذ بك أن نشرك بك شيئا ونحن نعلم، ونستغفرك لما لا نعلم. اللهم إنا نسألك باسمك الأعظم الذي إذا دعيت